بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أولا أبزي أب مرعى مصحف انتاي مالتيو عاد سب مستمرعوة أمرعو عدون كين كاتمص. طبعا عدون كين كامس مصخا دحرتي مرعى بملكع جنزب تتصحف مالتي سنكا تتصحف استوسنا جنزب دما كفيل كاغا زخ تخيد ازخ بمسرة الشريعة الذي اولا اخوة الطيبين مرعى بالشريعة الاسلامية لومي كنا نجميرو زخونا عينت من قسقاسنا هوتنا مسلم دي ويدما مس ባህሊ ዝተኣሳሰር ነገር كهلون كله ቅድሚ ፍቀድን ምባልና بمسرة الشريعة خريق لنا بمسرة الشريعة انتهى مالتيو قدعات انت زي هاليو تساقم زبهالي يبدون بمسرته مباح كخوان سلازخل سبخهم أبدم دي حيزوات أنها أب شريعة نا إسلامنا دما حلال يبلو حرام زي يبلو نقر انتو خينو كم زلوو كنت قوملو تساقم زبهالي يبدون. طيب أبزو قداي بمسارتنا الشريعة نخريقو مبلي قال مفاسد كيهلو انتهى مالتو مفاسد زبالاشو نقر محسيتي قدعات زي يبلون تخينو تساقم يبلون قدعات زلوو تخينو قدعات زلوو تخينو ازو قداي زي كترفي زلوو نبل. طيب أولا أجزي ناي صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم ازو قداي زي اي فلطون يوم. طيب هذا سبع عغمو يعدم. طيب هذا سبع عغمو يعدم مالتي لمن تايكا زي تعدمنا ايبلون يوم تنقلوت عغمو سلازلو قال يوم بحنت تقل يحلفون يروم قال يوم كل تقل حريدهم تا مرعاتي يدق صوان يروم تغرى الله حرود زي بلو من نيروم أبلقا حب عدا أبوتات جن زعتولو مغنيات أي نبرن كم زعنت مناسبات الجزء رسول الله صلى الله عليه وسلم نيرو جن عدو ميس لزخون كا صحافي له حدا ورقة حيزو أبتأفيت كوف زبل زخون صحابي أي نبرن مالتي سلازي وخير الأمور السالفات على الهدى وشر الأمور المحدثات البدائع. سلازي إذا قلت هذي مجمرتا أجهزة الصحابة أي نبرن النبي عليه الصلاة والسلام أي تطبقم اللون إذا قداميتي قال أي دما إذا قلت هذي أم مسلمين أب حبرة السبنا معلتيو أب زي أم مسلمين أنا رئيو يفلتن أمن دا يزريو أب كريستيان. طيب حدا سب مرأة أب كريستيان مالتيو أب تمرعو عدمي تصحفلو من يوم بتصحيفهم من يوم أتصحيفهم كنديك أتصحيفهم كله تتصحيف يتصنح دحر جزية دما تحد مستمرعوه تند تصحفني تصبيني اتدما خوخادون كله ماتيوم مناني رومو أتصحيفهم سرنبروس نحنا خاء كنتصحفلو مالنا حجة مرعو عدوماتو مسرعية تخلعي مرعو مالتيو عدوماتو مسرعية تجنزب زوجو كله يتصبي وا أبناء كل مرعى 5 يتصحفني رقمي يجير 25 طرح يتصحف. سبحان الله لأن الظروف تتغير يا أخواننا. تمالي ربي وسع لنا برا صباحيتو خدي يقولوا خد صعب له خدي نابرح حدا عينت نابرح يزولك كخير يكلني حنسب عبيت له حنسب دما ودقت له. سلازين من تايد ابناتي كندزي يصحف ابناتو كندز تصحيفيلو اب منتاي اتو اب قطيعه. نعم سلام يبهالون بل صلي فطر غيبه يتحماميو بعبيو كمان زربان يونو جون ابولو يتصرالو مالتيو. سلازي كم زي عينت نغرات كاب كالوت سلازرقنا يو
ማለት በመይ خلقخايو ولله الحمد ابت شريعه ترينايو دما كل آيات واحاديث ترينايو اجتماع القلوب لبي ناي كل اسلامي كتاساسركم زلوو كفاقركم زلوو حد خونكم زلوو يزحبر مالتي كوم دما كل نوع نتي حونت دفلال عينت نغرات ابطل ازتوكا اب خلاف زتوكا نغرسي زعد عينت تاساساتن احاديثاتن بزح يزلنا مالتي انت رينايو دما بخالي كابتغلا مفاسدناتو دما نمنتاي زي صحفلي مرعيد دما غلغله واجبات الله وسوم كتغدفاي خمالتو كوي حموم تخوي انت حميمو عياده المريض اي تجبرنا يتبصحنا خمالتي اب حاغوسو دما وليمان تليو مرعان تليو اي تبصحنا خمالتو كوي كمزا عينت واجبات انت تصويعك مرعو واجبها خطكدو إلا معاصي منكرات انت زي غيرو مالتي كمزا عينت واجبات ولو ما خدقدف تخيلها وي مستحب زخنا نجر طيب سلازي امنت منتاي وإذا بزي تدليل قحون أتتغل والله بزي زغنا حاجة بزي زغنا أقداس نجرسي أب لقاح أتيخا تلقاقحقا نزو قداي كتفتصمو تبل مالتي كلام رعاس رزقبرة كمي غيرنا خيط صحفنا نخيد الكون أب سكفتاتات كتأتو تخيل بخا عدماناتو تريفوني الله أكبر يومو بخا عدمانا يزيس تريفوني كابيم تينا خاخ نصحفو لينا إلكا أب شجرون تأتو أب شنكتون كتأتو تخيل بتحو نتناتو كي بتخ بزي تقم كوي سلا تفرح كاقل يوم تلقي خالع العقم مخاخ تصحفون تخيلخا سلازي أيدلين يزتات كبرات حواتي اتي عواقب انترئنايو خمت زخل نجر انترئنايو مززناتو بطعم حماقي مالتي كفال عليك كاي خيديو صندخ فتره الكا خيديو مالتي سلازي ز غداي زي ايناتنان كبرات حواتي اولا ابدين الاسلام زي لنجري كم عرفون مسلمين يفلطون يوم كبرات حواتي ابتي زنبرنالو عدتات تخينو اب هاجرنا كم عرف مسلمين يفلطون يوم بس ولما النيلو افاضل يصوع متيوم بلعم ستيوم باريكوملو يخدو انتهى تتصحف ورقه يلان كالي يلان حدا غزي طبعا ناتنا يكون نابنا كفار حدا سب داس تخيدو يلوم يعللونا داس تخيدو قدم زعلللو نبريو عدي ابتداس بزحات سبات عديمو غاشا تقبلوا يلوم يعدمو دحريقو بليعم ستيوم እናጽሐፉ ይወጡ ነሮም ሕጂ ሓደ ከጽሐፍ አይደለም ኮጽም ስለለ ሒዝዎ መንዲ ሒዝዎ አቦ መርዓዊ እንታይ ላይ ተጽሐፍን ደኻይሎ ኣነስ የብለይን እዋ ዕዱመይ ደኻይሎ እዋ ዕዱመይ ተኾይንካ ኣነ ንዓኻ ኢለዝ ተኸልክዎ ዳስ የለን ዕዱመይ ተኾይንካ ተጽሐፍ ኣለካይሎ የብለይን እናበለ ምስዳድ ከሊዎ ከምዚ ዓይነት ሽግራት هكذا تجاره ربحتات تأمبرسي ولا حنتي رب سبحانه وتعالى ذهبك نعمة ناي زواج نعمة ناي عرس مالتي بشكر لله لك عقم خاجركا كاب مفتصامو انتي دعا مسدك سبات تبقى صلون تقايمولون تتحماميولون تخينو امنت منتاي سلازين احنا انا ينصحني يا بارك الله فيكم انا ما انصح كم زعينت نجرات سي ايتدني ترفضهم زعينت نجرات لقح كمان حدا جزي مضطر انت خينكا كقدسك خيدي استشجر كتخينكا قال سبات لين شجر يقول من طيب شجر نزايد ليو نجر ابلقح اتيوم بعلم صوري سكمو طيب امنت منتاي مرعى حلاليو إذا حلال دما بعلنا عينت أب تاشو مخنا كابودس يبلنان
كنكبدو يبلنا المرأة بسيط زخنا نجري الشحات زطفقالو نجرسي أيكونن أمنت منتاي كساب لقحت أطولو أينا الصحابي زتلق حنيرو نمرعى خبل سأن لقح خز ترفني رجو طيب فمرعى زدناوغو من أربعة امرأة صالحة كمرعى الدناوغو سميت من أربعة رجل صالح مناسب زخنا خسئن ويكسئن كله بزخ الدناوغو يخولو طيب لكن جنزب سر زي بالليل كل دناوغو تقوينو حدا سلامي وحنت سلاميتي انت عينت مصيبة خمزة لنا يزال إكمالتي فلذلك ننتهي بهذا القدر وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين